مرحبا فيكم في الجميع في حلقة ثانية من برنامج فورورد، برنامج الانفوتيمنت، المعلومات والترفيه الجديد من نوع من شركة عبد اللطيف جميل للسيارات تويوتا. الآن نسرين بتجلس في مقعد السائق لأول مرة في حياتها. إن شاء الله أروح قبل النسوان كلهم أقتطع رخصة أنا وسارة. سناردي أنت فين؟ أنا بستناك من أول مرة. أقول دحين أنا بقعد. والسؤال يقول لو لقيت موقف بالقوة وجات سيدة تاخذ هذا الموقف قبل لا تتابع أي شيء. نعم. عندي اعتراف. عندك إيش؟ عندي اعتراف. أنت ياسر ساكت له؟ صلي لا على النبي والله أول لا شيء. أبدا والله. نسيتوا الخدمة اللي كنتوا فيها لما تشتروا لي كامري وتحطوا عليها واجهة لكزس. جدة موتور شو جاي في الطريق يوم 17 ديسمبر، مجموعة من السيارات اللي طال انتظارها. فتزامنا مع هذه الحلقة عن قيادة السيدات، خلي خبيص يقدم شوية من الحاجات اللي راح نقدمها في الموسم الثاني إن شاء الله. باشمهندس منير وقف البث، قال نعلم العيال السواقة يا شيخة. يلا يا سمير قوم وصلني بيت عمتك. يا امي طيب بس اخلص جيم وحوصلك. الله لا يعوجني، اترجى سمير يسيب الكول اوف ديوتي. يلا يا منير قوم وصلني، مرة تأخرت. يو خليني أنام شوية. الله لا يحوجني أصحي في منيرة عشان يوصلني السوق. سناردي أنت فين؟ أنا بستناك من أول مرة. ماما كوكا أنا دحين بيرو صالة. ماما كوكا دحين أنا بقعد. ماما كوكا أنا دحين بي صاحب حق أنا. ربنا لا يحوجني لسناردي، أقعد أتحايل عليه. الله لا يحوجني للموزين اللي كل شوية يسحب علي. أي توصيلة يا حبي؟ حبحب راسك يا قليل أدب، ما تستحي. الحمد لله استجيبت دعواتنا، قيادتنا جزاها الله خير سمحت لنا بقيادة السيارة. أهلا وسهلا. شكرا، يعطيكم العافية. شكرا لماما خوخة طبعا، وهلا ومرحبا فيكم في الجميع في حلقة ثانية من برنامج فورورد، برنامج الانفوتيمنت، المعلومات والترفيه الجديد من نوع من شركة عبد اللطيف جميل للسيارات تويوتا. الليلة طبعا نرحب بسيداتي وأنساتي أولا ثم سادتي، لأنه اليوم يومهم، يوم أخواتنا وأمهاتنا وبناتنا. في الواقع هذا العصر كله لهم، لدعمهم وتمكينهم من قبل ملكنا وولي عهده وحفظهم الله. طبعا الله يعينها ماما خيرية، مو سهل المواقف اللي عاشتها. عشان كذا بنبدأ بأول سؤال. خلوني أسألكم، إجاباتكم في حلقة الليلة راح تكون من خلال التصويت. عندكم أجهزة التصويت أمامكم، اختاروا واحد من الخيارات. اللي ما مرت بأحد هذه المواقف تضغط رقم 1، واللي مرت بيها أو معظمها أو حتى جزء منها تضغط رقم 2. يلا نبدأ التصويت، نشوف النتيجة على الشاشة. 85% منكم مرت بالمواقف هذه، كل منهم. بالله نبي نسمع تحية للسيدات لو سمحتوا. شكرا، تستاهلوا. في تقريبا يعني اوكي ما مرت باحد هذه المواقف 15%. انتم عايشين حياه رفاهيه ما شاء الله تبارك الله، مدلعات واموركم تمام. طيب خلاص الحمد لله. على قولة ماما خوخة الدعوه استجيبت، دعواتكم كلها استجيبت، صارت تقريبا مساله وقت علشان اللي تبغى تسوق سياره تقدر تسوق من غير ما تنحوج لاحد. لكن طبعا لا تزال هناك قله يمكن لا زالوا يحسبوا انه سواقه المراه مجرد رفاهيه. مين في الشباب هنا يحسب انه سواقة المرأة رفاهية بس؟ ما تقدر تتكلموا دحين. طيب على الهواء. طيب خلونا نتعرف على بعض، أو نتعرف على بعض هذه الأمور أو المواقف. خلونا نشوف مع بعض. السيدات طبعا يسوقوا لحاجة معينة، طبعا حيسوقوا السيارة. خلينا نشوف هذه المواقف الثلاثة ونرجع معاكم. حياتي في البعثة اختلفت كثير. حسيت إني مع فارس في عالم لوحدنا، نعتمد على بعض في كل شيء. طبعاً هناك ما فيش سواق وشغالة، فارس ينظف ويطبخ معايا في البيت، وأنا أسوق معاه وأقضي المشاوير. بعد ما رجعنا بكم شهر فارس جت له النوبة، خرجت زي المجنونة أدور تاكسي ما في، ساكنين في أبحر والحي لسه جديد. ربنا ستر إني أعرف أسوق، لا شعورياً شلت وأخذت مفاتيح السيارة ووديته لأقرب مستشفى.
رغد وهبة تانية متوسط، وأنا أشتغل في معهد تطوير. ومن يوم ما توفى أبو رغد وأنا أوصلهم كل يوم مع السواق، ما أقدر أخليهم يروحوا مع السواق لوحدهم، أضطر أروح معاه نوصل البنات، بعدين يوديني المكتب، بعدين يرجع لي الظهر عشان أروح معاه أرجع البنات وأرجع أنا المكتب. يعني شغلته بس يسوق السيارة وأنا جنبه في كل المشاوير. لو علي أنا أسوق بنفسي وأوفر راتبه وأطمن أكتر. تخيلوا، هذه تاني سيارة أشتريها وعمري حتى ما مسكت مفاتيحها. الحمد لله، رب رزقنا بذا المزرعة نترزق منها، أسنع الزرع وجمع المحصول ونسل البضاعة والورد، أم ننزل بها السوق بعد صلاة الجمعة نبيعهن. من يوم ما مرض بو سارة، عسى الله يشفيه ويعافيه وكل مسلم، وأنا وسارة قايمين بالمزرعة. لما اشتغلنا بيدينا يا بنيتي، مين بيشتغل لنا؟ هذا الهالكس موترنا علمني عليه ابو سارة، الله يعفى عنه، وانا بعد علمت سارة عشان تعاوني. الكل يعرفوني في قريتنا وتعودوا علي، والحين حكومتنا الله يديمها ويعزها رخصت لنا بالسواقة. ان شاء الله لا اروح قبل النسوان كلهم، اقتطع رخصة انا وسارة. طيب، تحية لجميع السيدات اللي مرت بهذه المواقف أو مواقف مشابهة لها، وأظن أنهم يمثلوا شريحة كبيرة من السيدات والآنسات اللي راح يستفيدوا من السواقة ولتلبية حاجاتهم اليومية. طيب، أبى أعرف مين من بين الأخوات معانا في الاستوديو هنا ما قد دقت سلف قبل كده؟ مين ولا مرة فيكم دقت سلف في حياتها؟ اللي ما قد دقت سلف ترفع يدها. أوه ما شاء الله، أنتوا فين سكتوا؟ معليش بس. طيب اوكي، مين ما دقت سلف قبل كده ابغاها تجرب تدق سلف معانا على المسرح لو سمحت. يلا تفضلي. طيب تفضلي. ايوه الاخت هنا. اوكي تفضلي، خلينا نشوف نتعرف عليها ونشوف حتعرف تدق السلف ولا ما حتعرف. تتوقع تعرف على طول بسرعه بسهوله ولا لا؟ هلا وسهلا فيكي، يا مرحبا. عارفين باسمك اول شيء؟ معك نسرين. نسرين، نورتينا في المسرح اليوم. الله ينورك. ونباك اليوم تجربي تجربه يعني مختلفه. اكيد ما قد سويتيها قبل كده؟ لا، ولا من وراء احد؟ ولا من وراء احد. طيب ممتاز. طيب اليوم اللي حتسويه انت حتدقي سلف السياره وتقعدي في مقعد السائق وتجربي التجربه هذه المختلفه، ماشي؟ ماشي. يلا نقي اي سياره تبي. البيضه. يلا هاي تفضلي معنا. تحيه لها. طيب الان نسرين بتجلس في مقعد السائق لاول مره في حياتها. أول واحدة رسمياً على الهواء تقعد في مقعد السائق وتجرب مفتاح السيارة. مفتاح سيارة؟ أي. لا نحن متطورين احنا الشباب فبطلنا مفاتيح خلاص. تقدر تضغطي على الفرامل وتضغطي الانجن يعني. ستارت. ايوه اضغط ستارت. ممتاز. ايوه اضغطي بقوة وبرجلك اليمين احسن. ممتاز. تحية لنسرين. تفضل معي. يلا. أنا شايف إنه الشباب مبسوطين مرة إنك دقيتي السلف. ما أدري. حيشوفوا بعدين. طيب قولي لنا عن إحساسك قولي لنا عن إحساسك أكثر. كيف كان في البداية هي السيارة رهبة شغالة؟ هذه أول خطأ. ما قلت لي طفيها. طيب تفضل. هي رهبة في البداية. أيه. اوكي لكن الجلسة فيها رهبة؟ طبعا. فما بالك أول مرة و20 شاب كذا جنبك ماشيين في السيارات ومسرعين. قدها إن شاء الله. قدها إن شاء الله. طيب ممتاز، احنا بنحاول نخوفك عشان تتراجع. لا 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 احنا قدها. طيب ممتاز. نسرين شكرا لك، تجربة مميزة وفريدة، يعطيك ألف عافية. استمتعنا معك، شكرا لك. تحية لنسرين. طيب ممتاز. بما انكم راح تسوقوا خلونا نسألكم بعض الأسئلة وانتم اختاروا الأجوبة. برضو حنستخدم أجهزة التصويت وحنبدأ بأول سؤال للسيدات. طبعا لما تبدأ سواقة أول شيء راح تسويه راح تنزلي السوق أول يوم أو تسوقي أول يوم، راح تنتظري فترة وبعدها حتجربي حتشوفي إيش اللي يصير في الشارع، لا سمح الله في مشاكل. راح تسوقي فقط لما تكوني مضطرة أو مستحيل تسوقي سيارة ألين تتأكدي 100% إنه الأمور تمام. يلا هذا السؤال استخدموا أجهزة التصويت لما تبدأ سواقة. أول شيء راح تنزلي تسوقي من أول يوم وتروحي السوق وتتمشي وتنبسطي، ولا راح تنتظري فترة ومن بعدها تسوقي، ولا راح تسوقي فقط لما تكوني مضطرة لا سمح الله تحتاجي تروحي مستشفى أو جامعة أو دوام أو مستحيل تسوقي السيارة؟ التصويت عليكم وإحنا علينا ننتظر نتائجها. يلا خلونا نشوف النتيجة على الشاشة. أوكي راح تنتظري فترة ومن بعدها راح تسوقي. خوافات
طلعوا خوافين، ما هم زينا، ها من خاف سلم. ممتاز. 50% اغلبكم راح ينتظر فتره ومن بعدها تسوق، يعني الاغلب بعدها اوكي راح تسوقي بس لما تكوني مضطره، او راح تنزلي تسوقي من اول يوم وتتمشي وتستمتعي بهذه الحريه، حريه القياده. ممتاز. طيب ننتقل للسؤال الثاني. ايش راح يكون اول مشوار لك؟ هل هو دوامه وجامعه، توصيل مدارس، سوق وتمشيه وفله وبسطه، او جميع ما سبق؟ يلا صوتوا خلينا نشوف الاجابه. شباب انتم مالكم دعوه الحين، طبعا انتم على طول رقم 3. يلا اول مشوار لك راح تروحيه بالسياره، دوام او جامعه، توصيل مدارس، سوق وتمشيه وفله، او جميع ما سبق؟ ها والله انا شباب ايش توقعوا؟ سوق وتمشيه؟ والله واخذين فكره عنكم سيئه. يلا خلينا نشوف النتيجه. جميع ما سبق، ما شاء الله تبارك الله. تحيه للسيدات. يعني ايش؟ تهزوا الفرصه 100%. طيب ممتاز. سؤال ثالث برضو للسيدات. بصراحه ايش اكثر شيء يهمك في السياره؟ احنا الشباب يهمنا اللون، الحجم، السعر، تطور السياره تكون فول اوبشن سريعه. انتوا ايش يهمكم؟ عندكم 4 خيارات: لونها، سعرها، حجمها، او تطورها. يلا شباب ايش يهمكم اكثر شيء؟ شكلها؟ 4. مين فيكم يسوق سياره هايبريد هنا؟ اوكي ممتاز. هاي بنات يلا نشوف الصبايا ايش يهمهم. بصراحه ايش اكثر شيء يهمك السياره؟ ايش يلا خلينا نشوف النتيجه. لونها، سعرها، حجمها، او تطورها؟ ولد الله اكبر، عجيب والله، اجابه مفاجاه. ما همك اللون يعني عادي؟ ها طيب اوكي، في الوان ترى مخيفه. يلا اوكي ممتاز. ما همها اللون، اهم شيء عندها المراه انها تكون او تقود سياره متطوره. طيب ممتاز. لسه عندنا اسئله كثير لكن حنرجع لها في وقت لاحق في الحلقه. جمهورنا الكريم محتاجين 2 من الجمهور، شباب وبنات، 1 شاب 1 بنت، يطلع معنا على المسرح هنا يشاركونا تحدي على المسرح. مين فيكم قد التحدي؟ بنات وشباب، جهه وجهه، تحدي بينكم. طيب ممتاز. ما حد فيكم قد التحدي الا يلا تفضلي. طيب يلا تفضلي. والله خوافين يعني. طيب شباب خلونا نشوف. يلا تفضل معنا، يلا تفضل. هلا وسهلا، رحب فيهم، تحيه لهم. اهلا وسهلا فيكي. اهلا وسهلا فيك. تحيه لاشرف. اشرف جاي لنا صح؟ تعرفت عليه قبل هلا وسهلا. كيف الحال يا اشرف؟ كيف حالك؟ عارفين باسمك؟ الحمد لله تمام. مرام العبد الله. مرام. تحيه لمرام واشرف لو سمحتوا. طيب التحدي سهل. على الشاشه راح تمر صور، لازم تعرفوا ايش اللي بيتغير في كل صوره، وراح نبدا مع مرام. يلا خلونا نشوف الصوره الاولى يا مرام. ايش شايفه؟ عداد سيارة. عداد سيارة. كم السرعة؟ ما في سرعة، 0. 0 ها؟ طيب اوكي ماشي. ايش في تغيير في الصورة؟ يعني ايش في شيء ملفت؟ في علامة حمراء. علامة حمراء، هذه ايش؟ بنزين. بنزين. تحية المرام جابتها صح. برافو ممتاز. أشرف، أنا غلطت في الاسم ولا صح أشرف؟ صحيح. ممتاز. أشرف ادينا، خليك بالله قد التحدي لو سمحت، لا تغلبك مرام وتفشل الشباب هنا. على نفس الصورة؟ يلا لا مو على نفس الصورة، حناخذ صورة ثانية لأشرف. ها رجاء ربط الحزام. رجاء ربط الحزام، سهلة. يلا تحية لأشرف، ممتاز. بسيطة، نحن ايش بنختبر بس. طيب هذه اللوحات اللي شفناها على الشاشة هي بدائية، اوكي؟ أول لوحة، دحين حنشوف ثاني لوحة. مرام خليك ايش؟ أجمد من كذا، يلا. خلونا نشوف. اوبا. صراحة ما عرفته. نخلة؟ ما أدري، حاجة كذا يمكن طالع موية شيء، ما أدري. هذه ايش؟ موية. ممكن. يمكن الكفر بينزل موية بيطلع موية، ما أدري. يمكن الكبوت بيطلع موية، ما أدري. طيب اوكي ممتاز. يلا اوكي. أنت غلطانة في هذه، يعني ايش؟ ساعدوها. طيب زيت بيطلع من القزاز زيت. يلا اوكي ماشي. يلا اوكي ماشي. ضحكت الشباب والله، مشكلة والله. يلا هنتفق، معليش يا مرام، نديها تحية برضو، ما جابتها صح للأسف. يلا
الصورة الثانية أشرف يلا. أيوة ترق عليها زيت ها، يلا هيا ورينا. هذه الكفر الخلفي. ها؟ الكفر الخلفي مو مفكوك أو شيء. كم كفر في السيارة يا أشرف؟ الاستبنة. الاستبنة. أيوة. إيش بها؟ فيها غلط؟ فيها محلولة أو مفكوكة تقريبا. طيب خليني أقول لكم إنه هذه صور كلها حقت لاند كروزر. أوكي، حق السيارة لاند كروزر من تويوتا، فهذه فعلا هي الكفر الاستبنة اللي ورا، صح شكلها مزبوط. ممتاز، تحية لأشرف. لا دقيقة. طيب قبل ما نبدأ بالله دوتة حيشجعوها ها، يلا يا مرام. آخر صورة حنشوفها. القهوة جاهزة. لا مو قهوة. ايش؟ انت كل شوية تفشليها. زيت، ما عندك الا زيت. ها يلا. زيت سيارة. تحية كبيرة. يلا هنشوف الثالثة لأشرف. يلا علامة تعجب وشكلك متعجب. ها؟ هذه في مشكلة في الماكينة هذه. يلا ما عندك الا 5 ثواني. ها كنترول 5 ثواني. مشكلة في الماكينة. ايش المشكلة؟ طيب قلت لي في مشكلة. هذه الكفرات. ما جابها صح للأسف. يلا لا الكفر. ايش؟ كفر قطع. يلا الله تحية. يلا أول شيء تحية لهم، ده أنتوا حتشوفوا حاجات والله. الله يعينكم. تحية لأشرف ومرام، شكرا لكم، يعطيكم العافية. يسلموا. متعادلين متساويين، ما في أحد فيكم فاز، تعادلتوا. هذه اللوحات اللي شفناها على الشاشة طبعا زي ما قلت كلها لسيارة لاند كروزر من تويوتا. شكرا لكم على مشاركتكم مرام وأشرف، يعطيكم العافية. طبعا الشخص لما يسوق لازم يتنبه لكل التفاصيل، حتى الأشياء اللي تبدو بسيطة وبديهية زي ما شفنا هنا لازم يتعلمها. علشان إيش؟ عشان يعرف يحافظ على سيارته. طبعا شركة عبد اللطيف جميل للسيارات أنتجت سلسلة أفلام توعوية تحت عنوان صنها بنفسك، تشرح تفاصيل التعامل مع سيارات تويوتا والمحافظة عليها من قبل أصحابها. خلونا نشوف. ممتاز. نرجع للأسئلة زي ما عودناكم. اليوم الآن حنبدأ بسؤال للرجال. يعني عندكم أجهزة التصويت، والسؤال يقول: لو لقيت موقف بالقوة وجات سيدة تاخذ هذا الموقف عليك، أوكي؟ خلينا نشوف الجواب. تعطيها المكان ليديز فيرست، تكون رومانسي والشاب اللطيف، ولا مع نفسها زيها زيك ونحن متساويين وإحنا زي بعض؟ ها؟ يلا خلونا نشوف، صوتوا. 1 ولا 2؟ إيش؟ 1. قوم بالله وريهم الرومانسية كلها. الله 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 الله. ممتاز. يلا هيا اجلس. عندنا هنا يلا 1 ولا 2؟ خلونا نشوف ايش الشباب يصوتوا. تعطيها المكان ليديز فيرست ولا زيها زيك؟ اوه خيبتوا ظني والله انا محبط بسببكم. طيب ولا على قد التحيه اللي ادوكم هي في البدايه. طيب اوكي، خلينا ننتقل للسيدات. يا ويلكم، ايش السياره اللي راح تشتريها؟ لو انا اليوم خيرتك بين 4 سيارات، ايش السياره اللي راح تشتريها بين ال4 هذه؟ كامري، بريوس، راف4 او هايلوكس؟ ايش اللي حتنقيها؟ هايلوكس لايق عليهم اكثر الهايلوكس. يلا اوكي، مين فيكم يعرف الهايلوكس ايش هو اصلا؟ ها؟ هو الونيت. يلا اوكي ماشي. كامري، بريوس، راف4 ولا هايلوكس؟ ايش يا ترى نتيجة التصويت؟ وهذا السؤال الخامس للسيدات بس لو سمحتوا، ما لكم دعوة. يلا خلاص؟ ممتاز، خلينا نشوف النتيجة. اوه
35. اوكي بريوس ممتاز، البريوس وهايلوكس. طيب عشان نكون منصفين بنعرف مين اللي نقى هايلوكس لو سمحتوا. يلا ورونا، ارفع مين اللي نقى هايلوكس. ما شاء الله ما كنت تعرفي صح؟ طيب أوكي. ممتاز. يلا سؤال ثاني للسيدات. لو بنشر الكفر عليكي ايش راح تسوي؟ مو انقطع، لو بنشر الكفر عليك ايش راح تسوي؟ تشمري وتظبطيه بنفسك؟ تتصلي بزوجك او اخوك يا الحقني؟ تاخذي تاكسي ولا تتصوري معاه سيلفي وتقولي انا في ورطه الحقوني؟ يلا 4 خيارات. يلا تشمري وتظبطيه، تتصلي بزوجك او اخوك، تاخذي تاكسي، تتصوري معاه سيلفي وتقولي انا في ورطه كبيره الحقوني، وعاد نشوف مين يجيكي. يلا 4 خيارات. لو بنشر الكفر ايش راح تسوي؟ خلينا نشوف النتيجه. يلا يعني انتم لو تعرفوا هذه الحلقه فين حتروح يشوفوها كل الناس يعني. طيب ممتاز. سؤال للرجال والسيدات الان مع بعض. قد ايش تحتاج السيده يا ترى عشان تتعلم السواقه؟ 3 ساعات، 3 ايام، 3 اسابيع، او 3 اشهر؟ 3 ساعات. انا اقول 3 ساعات وهي متعلمه السواقه. 3 ايام؟ لا. 3 اسابيع؟ سنه؟ يا راجل ما في سنه بالاحتمالات، ولكن انت ظالم يا اخي. سنه عشان تعلم سواقه مشكله هذه. يلا خلونا نشوف النتيجه. 3 ساعات، 3 ايام، 3 اسابيع، او 3 اشهر؟ اوه انا اقول البنات قالوا 3 اسابيع، بس هنا الله يهديهم ظالمين شويه. اكيد كلكم صوتوا 3 اشهر. يلا عموما احنا متابعين حلقتنا، وزي ما شفتوا النتائج في الاسئله السابقه. يا استاذ ياسر قبل لا تتابع اي شيء نعم. عندي اعتراض. عندك ايش؟ عندي اعتراض. انت لسه ما ساقوا حتعترض؟ ايوه لازم اعترض. انا ما اعترض على القرار، انا اعترض على الحاجات الغريبه ايوه اللي بيسووها. اول شيء السلام عليكم، اهلا وسهلا، كيف حالكم؟ طيبين؟ ايوه استنى خليني اتفاهم مع الناس. انت ما شاء الله انسان وسيم. شكرا. وانت يعني كذلك. افتح عينك كذا، عينه ملونه ما شاء الله تبارك الله. الشيء هذا نادر. مو معنى هذا انك تسمعهم الكلام اللي هم يبغوا يسمعوه. ليه؟ مو معنى هذا انك تسلك لهم. اوكي نشجعهم. لا بس طب انا اقول لك حاجه، انا احسب لك المسرح انت تصرف. تحيه العمال. لا ما ابغى اكمل انا معاك. مو معنى هذا اننا نساعدهم انهم يقتلونا في الشارع. انا متاكد، انا كنت خايف بصراحه، معليش الاخت اللي كانت جات تسوق السياره، معليش انا كنت خايف انك تخش بالسياره علينا والله. فكويس انك ما اخذتي الحمراء، مع انه في سؤال انت حطيته هنا ياسر قبل شويه، ايش اهم شيء في السياره؟ هم ما اختاروا اللون طبعا، مع انه اول شيء يفكروا فيها اللون. انا كنت في معرض حق سيارات، جات واحده لو سمحت عندك سياره حمراء؟ ايش اقول لها دي؟ ايش؟ طب مواصفاتها، طيب القوه، طب حصان، اي حاجه، لا تبغى حمراء. وفي حاجه يا ياسر، انت حاطط لهم هايلوكس في التصويت، تمام؟ انا متاكد ان كل اللي هنا حسبوها صابون هايلوكس، ما حاطط لهم هايلوكس. والله ديك مره دخلت على تويتر يا جماعه، لقيت واحد منزل صوره ولاعه سياره، اعتقد شفتوا الصوره هذه كلكم، ولاعه سياره وكاتب هذه مو روج يا اخوات، هذا مو روج. انا عارف انه هذا مو روج، بس ليش تقول لهم؟ خليهم. تمام؟ استنى، لا استنى يا عمار، استنى يا يعني عمار، لازم استنى، انا عندي اعتراض. يا ابوي الناس كلها جايه تعترض هنا. طيب خلونا نسمع الشيخ ايش عنده اعتراض، خلينا نشوف. عجيب. الله يستر. انت يا ياسر ساكت له؟ يعني عشانك رجال زيه تقوم تتآمروا ضدنا؟ لا والله لا ابدا والله. بس انا ما قلت شيء غلط يا صراحه. انتوا الاثنين سايب لكم المسرح، اصطفوا انتوا. صلي على النبي اول شيء وهدي اعصابك. معك اسلحه؟ معك شيء؟ انا لازم اعترض على الكلام كله اللي قاعد تقوله. ايش يعني انه البنات ما يشتروا الا سياره حمراء؟ نسيتوا الخدمه اللي كنتوا فيها لما تشتروا لي كامري وتحطوا عليها واجهه لكزس؟ عمتي اول شيء الخدمه انا حريه شخصيه. استنى انا من حقي احط لمبات زرقاء صغيره جوا عادي. وبعدين؟ ايوه تمام. ايه تفضل.
وبعدين قال البنات ما يعرفوا يفرقوا. نعرف نفرق ولا ما نعرف نفرق؟ نعرف نفرق بين عمود التيمن وعمود الكرنك. لا وكمان نعرف نفرق بين فلتر الهواء الداخلي والخارجي. وأزيدك كمان نعرف كم كيلو تحتاج السيارة عشان يتغير زيت الماكينة. هاي بلاش فلسفة. طيب اسمع بإمكاني أقعد أجمع نقاط الضعف حقتكم كلها، بس أنا حأتجاوز النقطة دي وحقول لك أنا أبغاك تقولي لي لما واحدة تمسك طارة أول مرة إيش تتوقعي منها؟ معليش في البداية نتعلم شوية، لكن الشقا والبقى على اللي لهم 50 سنة يسوقوا ولسه غشيمين. طيب انتم بتتعلموا بس احنا اللي ندخل المستشفيات، احنا اللي بناكل حوادث، احنا اللي بيجي نصلح لكم السيارات، احنا اللي بندفع. تنكري؟ صح ولا لا؟ وبعدين عمتي اسمعي بقول لك على حاجه مره مهمه، بس خايف تزعلي والله. ولا اسمع انا اقول لك شيء. انا حاوريك. طيب اوكي. طيب يا عمتي، يعني في احصائيات كثير مره بتقول عكس الكلام اللي انت بتقوليه. صح ولا لا؟ اخر الاحصائيات العالميه تقول انه نسبه حوادث النساء اقل ب 35% من حوادث الرجال. يس. دقيقه هي اللي وقعت بنفسها. حوادث النساء اقل ب 35% من حوادث الرجال، هذا وهم لسه ما ساقوا. تمام. اوكي، يعني سووا 35% من الحوادث. نعم، في العالم. احنا ما لنا شغل في العالم، احنا دوبنا بدأنا، قلنا بسم الله دوبنا. ايوه بس الحديث كله تبغوا تسوي زي العالم، روحي برا وروحي سوقي هناك. نسيت الخدمه اللي انتم فيها لما تعلقوا لي اصابع رجولكم على قزاز السياره ولا سراويلكم مرميه في السياره بالشهور اللي ريحتها تصير زي الطليان. طيب عمة خيرية، انت تعرف تحطي ملابس في السطوح على حبل الغسيل، احنا ما نعرف، نحطها في الشنطة ولا ورا ولا في اي مكان. ايوه لين ريحتها تصير طليان. طيب عموما عمة خيرية، انا ما راح ارد عليكي، لكن راح اجيب لك اللي يعرف يرد عليكي. انسان افنى كل حياته في السواقة، عاش في السيارة اكثر منه يعيش في البيت. جيب سواردي، تعال سواردي، تعال افحمها. نرحب بالرجل الذي اهتزت له كل الطرقات، والذي يتكسر عشانه الاسفلت، مرعب السواقين والسيارات. اهلا وسهلا، نسمع له تحيه. طيب ثاني سواردي، ابغاك تقول لي لما بتتعطل السياره انت اللي بتصلحها ولا هم؟ كل هذا سوا ما في مشكلة. ايوه ما في مشكلة. طيب نمشي دي. لما بتصير زحمة في الشوارع من كثر ما هم بيخرجوا، مين اللي بيروح فيها، انت ولا هم؟ كل كمان هذا سوا ما في مشكلة. دوقوا بوري اطلع من بيت بدري. وانت معايا ولا كيف؟ ايوه طيب اوكي استنى هدوا اعصابكم. اقول لك على حاجه، لما بتروح فرح في اخر الليل بيصحوك من نومك الجميل ومن حلمك الرائع وبيركبوك السياره وانت مسكين ذليل، بتروح توديهم قاعه افراح، هذا مو عيب، مو حرام؟ هذا سوق الان ما في ايوه. طيب هذه اوتوماتيكيا حيوقف معايا. لما بيلطعوك في الليل على الرصيف والجو حار ورطوبه وفي فار معدي من قدامك والحياه صعبه وقتها، استغفر الله. ايش حتسوي؟ هذا مو ظلم؟ يا الله، هذا دقائق الانتظار. سوي استكبار. استغفر الله العظيم. ايوه سوي دعاء كثير. اسمع انت معايا يا ابويا، ما في كلام زي طيب. كده. اوكي، هي اكيد دفعت له فلوس يا جماعه، مستحيل يقول كلام زي ده لانه اكثر واحد بيتبهدل. عم خيريه، تبغوا تسوقوا خلاص، لكن خلاص يا عمار، خلاص طب يا وقف بس ابغى افهمها نقطه واحده. لا خلاص انت
بهدلت بما فيه الكفايه. تحيه لعمار. مسكين والله مسكين. اوكي شكرا لعمار، شكرا يا ماما خيريه، يعطيك خلاص بهدلتيك كفايه. عشان تعرف احنا كلها كم شهر احنا هنعلمكم السواقه على اصولها. يلا شكرا سنان. خلاص امشي انت. ايوه شكرا لماما خيريه. تحيه لهم يا جماعه لو سمحتوا. يلا قبل ما نختم حلقتنا ومثل ما وعدناكم بالحلقه الاولى في برنامج فورورد انه برنامج فورورد مليء بالمفاجآت. رحبوا معي بالمهندس منير خوجة المدير التنفيذي للاتصالات التسويقيه بشركه عبد اللطيف جميل للسيارات. اهلا وسهلا. يعطيك العافيه. الله يعافيك ان شاء الله. مهندس معقول تنتهي حلقتنا اليوم من غير اي خبر حصري؟ الاخبار الحلوه دائما موجوده، بس ممتاز. قبل ما نبدا في الاخبار الحلوه احب اول شيء اشكرك واشكر الجمهور واشكر جميع مشاهدينا على اليوتيوب ومحبي تويوتا على الارتباط اللي كان في الحلقه الاولى. كانت جميله جدا واخذنا تعليقات واقتراحات كثيره ان شاء الله راح نطبقها في الحلقات القادمه زي ما احنا دائما نشتغل في تويوتا على مبدا الكايزن. بالنسبه للاخبار الجميله طبعا احنا جدة موتور شو جاي في الطريق يوم 17 ديسمبر. ممتاز. ادعو الجميع الاخوان والاخوات يزورونا في جناحنا في تويوتا. عندنا مفاجآت جميله، عندنا مجموعه من السيارات اللي طال انتظارها، ما حقول ايش هي بس الجميع ان شاء الله يكون عارف ايش هي. عندنا قسم خاص للاطفال للرسم وللتلوين. عندنا حيكون عروض ترفيهيه على المسرح في انتظار الجميع، وان شاء الله راح يكون في تطبيق خاص بمعرض السيارات راح نطلقه مع انطلاق المعرض ان شاء الله. ممتاز ممتاز. بالاضافه الى ذلك الاخبار الجميله، المره اللي فاتت في الحلقه الماضيه تكلمنا عن الموسم الثاني من خبيص ابو حريص. شكرا. وكان في يعني اكثر من طلب على انه ادونا شويه من الحاجات ايش حتعملوا. ايش حيصير في الموسم؟ فتزامنا مع هذه الحلقه عن قياده السيدات خلي خبيص يقدم شويه من الحاجات اللي راح نقدمها في الموسم الثاني ان شاء الله. خلونا نشوف خبيص ايش راح يقول. يلا. يا هلا والله بمتابعينا والله ثم والله ومالكم علي حلفان، اشتقنا لكم كثير. المهم اسمحوا لي اقدم لكم الشخصيات المتألقة في موسمنا الجديد. اختنا الدكتورة حصة بنت عم ابو حريص. دكتورة حصة هذه في الغربة، أنا هنا حصيص، ومبروك لكل بنات بلدي وشكرا لحكومتنا سماحة بقيادتنا. والشخصية الثانية جارتنا العزيزة الجوهرة. مبروك لنا كلنا يا بنات، خلونا نعلم العيال فن السواقة الكذ. أبشركم اخترت سيارتي وبعد سميتها اسكتي يا بنت حلال اسكتي، لا تحرقين علينا الحلقة. يا باشمهندس منير وقف البث. قال نعلم العيال السواقة يا شيخة. الجوهرة بغت تجيب العيد. ايوه واضح انه في شخصيات جديده في نعم ايوه تزامنا مع هذه الانطلاقه الجميله لقياده المراه للسيارات. ان شاء الله راح يكون البرنامج مو مخصص فقط للرجال حتى يكون للسيدات، فان شاء الله نتمنى فانز اكثر من السيدات لمسلسل خبيص ابو حريص. ممتاز. يعني مفاجآت في فورورد وشركه عبد اللطيف جميل ما تنتهي ان شاء الله. ان شاء الله. شكرا لك باشمهندس منير خوجة. شكرا جزيلا. يعطيك العافيه. طبعا يعني قبل ما نختم حلقتنا لابد من الثناء على قرار الحكيم من قيادتنا الرشيدة خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز، وأيضا ولي عهده الأمير محمد بن سلمان. المرأة السعودية دائما قد المسؤولية إن شاء الله. تحياتنا لكم. شكرا لجمهورنا العزيز، شكرا لكل من يتابعنا أونلاين، يعطيكم ألف عافية. نلقاكم إن شاء الله في الحلقة الثالثة من برنامج فورورد. كنت معكم ياسر السقاف، مع السلامة.